السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، احبكم. يا جماعة هلا نحن رح نفتح بث مباشر، بعتذر ايدي شوي عم ترج، فهون رح تتركوا لنا تعليقات حتى ندعم قناتكم. هلا رح نفتح بث مباشر للدعم، انتظرونا. يلا رح ننزل السلام link. عليكم. السلام عليكم.